اليوم انا بسوي جزر على هيك، شوف كيف بصور. اول تنظيف جزر، بعدين ये नया कर। خلاص هذا يسوي كده. ये भी डालना, ठीक है, डालो। سوي كده ركب سمن 3 ملعقة، 3 ملعقة سمن جزر شوية مقلي، شوية مقلي كده. بعد ركب هذا حليب، ركب حليب. خلي شوية موية نص، شوف هذا خلي موية هذا كده عشان الطبخ يجي كويس. ايوه هذا سكر. هذا اللون احمر، هذا كده ركب شوية سوي طبخ كده، سوي ناشف مرة سوي ناشف. طيب خلاص هذا جاهز. طيب الحين انا اركب صحن. خلاص الحين انا اسوي ديكور. هذا coconut powder، هذا اسمه coconut powder. طيب هذا عربي وإيش انا ما اعرف. هذا جاهز ہے جزر حلوہ۔